السلام عليكم الشباب. في هذا الفيديو الرابع غادي نهضر لكم على الدرس ديال الباسيف فويس اللي ديجا درناه في الكلاس الشباب. في هذا الدرس غادي ان شاء الله غادي نشرحوا كيفاش كنحولوا الجمل من الاكتيف فويس للباسيف فويس اللي هو من المعلوم الى المجهول. كما كتعرفوا الشباب وكما ديجا شرحنا في لاكلاس، الجمله ملي كتكون في الاكتيف اللي هو المبني للمعلوم كيكون فيها هذا الترتيب هذا. باش كتبدا الجمله الشباب ملي كتكون في الاكتيف فويس كتبدا بالسابجيكت اللي هو الفاعل، كيتبعو الفيرب اللي هو الفعل، عاد باش الاوبجيكت اللي هو المفعول به. ملي كنحولوا هذه الجمله هذه الشباب من الاكتيف فويس للباسيف فويس، يعني من المعلوم الى المجهول، الاوبجيكت اللي هو الاخر في الجمله كنبداو به هو الاول. بعد ما كنبداو بالاوبجيكت كنتبعوا ليها القاعده ديال الفعل. لاحظتوا ان الفعل كيبقى في المكان ديالو الشباب. اشنو كتقول هذه القاعده هذه؟ we conjugate the verb to be in the same tense that we have in the original sentence. كنصرفوا الفعل to be في لو طون اللي عطاونا في الجمله الاصليه. يعني اش الشباب؟ الا عطاوك جمله في البريزنت صرف تو بي في البريزنت، وإلا عطاوك الفراز في الباست صرف تو بي في الباست. اذا لوكسيلير تو بي كيتصرف في لو طون اللي عطاونا هما في الجمله اللي عطاونا الاصليه. حنا كنعرفوا لي فورم ديال الفيرب تو بي الشباب. تو بي اشنا هي؟ في البريزنت عندها جوج ديال لي فورم اللي هما از و ار، وفي الباست عندها جوج لي فورم اللي هما was and were. الفرق بيناتهم وحده سينغولار وحده بلورال، واحد لا فورم ديال المفرد وواحد لا فورم ديال البلوريال ديال الجمع. دونك بعد ما كنصرفوا تو بي الشباب في لو طون اللي عطاونا كما كتقول القاعده، كنمشي لهذاك الفعل اللي عطاوني الاصلي. هذا الفعل الاصلي اشنو كندير ليه؟ كنصرفو انا في الباست بارتيسيبل. راكم عارفين الباست بارتيسيبل الشباب، يا اما كتزاد ليه او دي الا كان ريغولار، اولا كيتغير الا كان ايريغولار. بعد ما كنتهي من القاعده ديال الفعل الشباب كنتبع الفعل كلمه باي اللي معروف بها الباسيف فويس اللي هي من طرفي. من طرف اش؟ من طرف السابجيكت اللي هو الفاعل. الفاعل اللي كان الشباب في الاول ديال الجمله كيولي هو الاخير في الجمله. اذا هذا من ناحيه كيفيه تحويل الجمله من الاكتيف من المعلوم الى المجهول اللي هو الباسيف. عندنا واحد امثله الشباب، امثله يعني غتشرح يعني الدرس بصفه عامه. هذا الدرس راه ديجا شفناه الشباب. عندنا المثال الاول، كل جمله كما كتلاحظوا الشباب راها في الاكتيف وحنا غادي نحولوها للباسيف. الجمله راه ديجا محوله الشباب، ديجا مجاوبه، حنا غير غادي نراجعوا الدرس بهذه الامثله هادو. المثال الاول الشباب كيقول لك China makes smartphones. هذه جمله في ملي معلوم. الصين تصنع الهواتف الذكيه. عندنا الفعل ميك في البريزون، ميكس هاد الاس هادي كترجع على تشاينا، هاد الفعل في البريزنت. اذا نذكروا القاعده الشباب. باش غنبداو في الجمله هادي، اول حاجه الجمله باديه بالسابجيكت تشاينا الفاعل، كيتبعوا الفعل ميك عاد باش مفعول به سمارت فونز. سمارت فونز اللي هي الاخرى كنبداو بها هي الاولى، هذا هو الاوبجيكت. هما اللي كيبداو ليا بهاد الاوبجيكت في الوطنيه الشباب، هما اللي كيبداو لك بالكلمه الاولى في تحت من الجمله ديال الاكتيف اللي هي الاوبجيكت. انت شنو كتبع على ديك الكلمه اللي كيبداو بها هذاك الاوبجيكت؟ كتمشي للفعل اللي عطاوك في الجمله الاصليه اللي هو الفعل ميك، كتطبق ليه القاعده اللي قلنا. اشنو غنديروا؟ غنصرفوا الفعل تو بي في لو طون اللي عطاونا اللي هو البريزنت. هنا خدينا ار. علاش خدينا ار؟ اول حاجه حيت الفعل اللي عطاونا في البريزنت، وثاني حاجه حيت سمارت فون جمع. هادشي علاش خدينا ار ديال الجمع. يعني يكون ما عندناش هاد الاس هادي ديال الفونز، حنا غناخذوا المفرد ديال ار اللي هي از. بعد ما خدينا لا فورم ديال تو بي الشباب اللي هي ار، اشنو كندير؟ كنمشي للفعل ميك في الاصل ديالو كنصرفوه في الباست بارتيسيبل. هنا اشنو ولا ميد، تغير الحرف ك بالحرف دي. هذا واحد الفيرب اللي هو irregular كيتغير ما كتزادش ليه الاو دي. اشنو كيبقى في الجمله الشباب؟ باي من طرف شكون؟ من طرف الاوبجيكت السابجيكت اللي كان في الجمله اللي هي تشاينا، من طرف الفاعل اللي هو الصين. إذا الصين تصنع الهواتف الذكية. حولنا الجملة الهواتف الذكية تصنع من طرف الصين. بالنسبة للمثال الثاني، لاحظتوا أن المثال اللي حولنا الشباب الأول من البريزنت، وغادي نشوفوا دابا واحد المثال آخر في الباست اللي هو invented. توماس إديسون invented the electric light bulb. توماس إديسون هو الفاعل في الجملة. أشنو دار؟ اخترع invented. أشنو اخترع؟ The electric light bulb المصباح الكهربائي. إذا عندنا فاعل فعل مفعول به. توماس إديسون اخترع المصباح الكهربائي.
باش غنبداو بالاوبجيكت اللي هو المصباح الكهربائي الكتريك لايت بولب، هما اللي كيبداو بها. هذا هو الاوبجيكت. حنا غنمشيو للفعل انفانت اللي يمكن نصرف في الباست وغنصرفو في القاعده ديال الباسيف فويس. اول حاجه غنصرفو تو بي في الباست اللي هي واز، وغنمشيو للفعل الاصلي غنصرفو في الباست بارتيسيبو، وهنا فين ما تعطاك فعل فيه او دي على فان احتفظ به، راه حنا صافدني كيما هو، راه اصلا مصرف. هذه القاعده ديال لي فاب ريغولي. بعد ما كنصرفوا الفعل كنمشيو اشنو كنتبع ليه كلمه باي اللي هي من طرف شكون؟ من طرف الفاعل اللي كان في الاول ديال الجمله كيولي في الاخير اللي هو توماس إديسون. المثال الثالث الشباب، عندنا جمله اخرى في زمان ديال الباست. ادم سانت دي ايميل، ادم ارسل الرساله. باش غنبداو بالايميل. الرساله ارسلت من طرف ادم. سانت في الباست اذا تو بي هي اش؟ هي واز. وغنمشيو لفعل السانت غنصرفوه، عطاونا فعل اصلا مصرف، حيت الاصل ديال الفعل هذا الشباب كما كتعرفوا هو كينتهي بالدي. ساند هنا عطاو ليا بالدي يعني انه اصلا مصرف، حفظنا عليه. زدنا كلمه باي اللي هي من طرف شكون؟ من طرف الفاعل اللي هو ادم. المثال الرابع الشباب، عندنا جمله في الفيوتشر سيمبل ويل برينغ. هنا بالنسبه للباسيف الشباب اشنو درنا هنايا؟ طبقنا القاعده ديال المودلز. علاش؟ حيت كلمه ويل اللي معروف بها الفيوتشر داخله مع المودل فيربس اللي هما الافعال المساعده. هنا بالنسبه للباسيف الشباب كتقول لك الا كان الفعل مسبوق بفعل مساعد اللي هو مودل فيرب بحال ويل. we keep the same model that we have in the original sentence. عندنا ويل في الجمله الاصليه كنحتفظوا به will. we keep the same model بلاس بي ان ذا انفينيتيف. يعني في هذه الحاله هاد بي هذه ما كنصرفوهاش الشباب، لوكسي الاخر ما كنصرفوش. علاش؟ حيت عندنا واحد الفعل مساعد اللي هو ويل كنحتفظوا به وكنتبعوا ليه بي ان انفينيتيف. هذيك تبي لي في القاعده ما كنصرفوهاش. ساهله الحاله ديال المودلز. وكنمشيو للفعل برينك كنصرفوه في الباس بارتيسيبو بروت. هنا اشنو تزاد ليه من بين الافعال اللي كتزاد ليهم جي اتش تي على فان؟ هذا في جي اتش تي فاميلي. she will bring the camera. سوف تحضر الكاميرا. the camera will be brought. الكاميرا سوف تحضر. لاحظتوا ان في الحاله هذه الشباب ما درناش هذيك باي من طرف. علاش؟ حيت الفاعل في الاصل ديالو عباره عن ضمير pronoun يعني مجهول. هنا ملي كيكون عندك الفاعل عباره عن ضمير يعني مجهول ما كاينلاش دير هذيك باي في نهايه الجمله. المثال الخامس الشباب، جورج واشنطن had built the White House. جورج واشنطن بنى البيت الابيض. عندنا المثال في الباست بيرفكت هاد زائد الفعل بيلت في الباست بارتيسيبل. باش غنبداو في الجمله غنبداو بدو وايت هاوس اللي هي الاوبجيكت، هي هذه اللي بدينا بها. البيت الابيض بني من طرف جورج واشنطن. الفعل كان مصرف في الباست بيرفكت. هنا فين ما تعطاك الفعل في الباست بيرفكت عندك هاد احتفظ عليها، احنا احتفظنا عليها تحت من الجمله. تبع ليها هذيك بي اللي عندنا في القاعده صرفها في الباست بارتيسيبل، زدنا عليه الان هاد بين. والفعل اللي كيتعطاك في الاصل ديالو احتفظ عليه كما هو، راه اصلا مصرف، حيت ما يمكنش يكون الفعل في الباست بيرفكت وما يكونش مصرف. الفعل كيكون اصلا مصرف، يعني احتفظ على ديك هاد واحتفظ على ديك بيلت، غير قسم بيناتهم ودخل كلمه بين يعني الباست بارتيسيبل ديال الفعل بي. زائد تبع ليه كلمه باي من طرف شكون؟ من طرف جورج واشنطن اللي هو الفاعل، من طرف جورج واشنطن. المثال السادس والسابع الشباب ساهل. عندنا حاله ديال المودلز اللي هي must. citizens must respect the law. المواطنين خاصهم يحترموا القانون. باش غنبداو بالقانون. the law احتفظنا بالفعل المساعد المودل فيرب must، تبعنا ليها بي ان انفينيتيف. في هذه الحاله ما كنصرفوش to be يعني عندنا موديل، وصرفنا الفعل respect في الباست participle. The law must be respected. القانون يجب أن يحترم من طرف by شكون؟ من طرف citizens اللي هما المواطنين اللي هو الفاعل في الجملة. المثال السابع والأخير عندنا عاوتاني حالة المودلز اللي هي should. هذا الموديل هذا ديال advice كيصلح للنصيحة. We should do the exercise. يجب علينا أن ننجز التمرين. عندنا موديل زائد الفعل دو. اذا اشنو غنديروا؟ غنحتفظوا بالموديل اللي عندنا كما قلنا شود، غنتبعوا ليها باللي في القاعده الانفينيتيف ما خصناش نصرفوها حيت كنعرفوا ان الموديلز ديما كيتبعها الانفينيتيف. وغنمشيو للفعل دو غنصرفوه في الباست بارتيسيبل، زدنا عليه ان او دان. إذا we should do the exercise. يجب علينا أن ننجز التمرين. The exercise should be done. التمرين يجب أن ينجز. عاوتاني في هذه الحالة الأخيرة ما درناش هذيك باي يعني من طرف الفاعل. علاش؟ حيت الفاعل في الجملة الأصلية عبارة عن ضمير pronoun يعني مجهول. هنا في هذه الحالة ما كاينلاش دير باي.
هذا بالنسبة للدرس ديال الباسيف فويس الشباب. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. السلام عليكم.